السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم دار الأميرة. كما كتشوفوا السلعة هي وصلات ان شاء الله. واحد نص ساعة نجبد السلعة كاملة ونبدا نشوفوا معكم ان شاء الله اشنو اللي وصلنا، وكذلك مع الاثمنه. غادي نغير. كما كتشوفوا هذه هي السلعة اللي وصلتنا. غادي نبدا نفتح معكم حاجة بحاجة ان شاء الله باش نشوفوا كل article بوحدو، ونبداو كاع بهاد الصواني هما مفتوحين. كما كتشوفوا كيجيو على هاد ال design هذا، 40 سنتيم، راهم كبارين، يعني ديال براد كبير و12 كاس. كيجي فيهم هاد ال motif هذا في الجناب بحال هاد الشكل هذا، وهادو اليدين ديالهم. نحاول نقرب دابا، ملي كنزلع السلعة ما كيبقاش ليا كاع فين ندور. كما كتشوف راهم فنين. دابا اللون ديالهم هو هذا، هذا هو اللون ديالهم. ما عرفتش انا الاضاءة عندي شوية ناقصه في الحانوت، وملي كندخل هاد البلاصة لداخل كتولي حتى انا كنرتاح في هاد القنيته هادي كنحط فيها سلعه. كتشوفوا بحال ما هكذا فيهم 40 سنتيم، كيجيو في الذهبي وفي الفضي. هادي دايرة 600 درهم، الصفرة دايرة 600 درهم، والفضيه دايرة 550. كذلك جاتنا القلايه ديال silver، راه شحال مده هادي باش مقطوعة، عاد عاوتاني توفرات مده هادي. راه اش نقول لكم، تقريبا من رمضان الاخر، السلعة الاخرى يمكن في رمضان فيها في silver. هادي فيها 2400 واط، 6 ايترو. خلاص راكم كتشوفوا باللي ماركة المانية، صراحة غزاله. الناس اللي كانوا كيديوها كاملين ما شاء الله شكروها، والخدمة ديالها فنه فنه فنه. كما قلت لكم سيلفر كريست، 6 ايترو، 2400 واط. غادي ترجعوا للفيديوهات، غنحط لكم الفيديو في صندوق الوصف، كاينه الشرح عليها كامل وفاتحاها ودرجة السخونيه كيفاش الخدمة ديالها، غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. هذه دايرة 550 درهم. الناس اللي كاينين في الفيس حتى هو غنخليه لكم في صندوق الوصف، غادي تلقاوها ب 750. في الاول كاع كانت ب 780، دابا رجعات بثمن ال solde. جبناها لكم غير ب 550 درهم. صراحة الثمن في المتناول ديال الجميع اللي بغاها، راها كتقلي بلا زيت، صحية، كلشي كتجربوا فيها كلشي، الحوت، الدجاج، اللحم، les steaks ديال اللحم، الكفتة، اي حاجة بغيتو، les frites، خلاص، دنجال، شي حاجة هكا، المهم كاع المقليات كاملين، يعني اي حاجة نتوما كتقليوها في الزيت راه غتخدموها فيها من داك الشرفيع. زيادة على ذلك التسخان، يعني مثلا عندكم خمار مسمن، دوك مخمرات صغار اولا شي حاجة هكذا صغيرة للوليدات كثيرة، دابا راكم عارفين يعني كيكون الوقت حدو قدو كتبغيو يعني دغيا تسربيو. صراحة فنه فنه، كتسخن احسن من البانيني، والله الا احسن من البانيني، كتخدميها في ساعة دغيا كتسخن. كذلك جاو هاد القريعات هادو ديال المعجنات، ديال شركة شليزر او لا ماركة شليزر، ماركة اوروبية. هاد الماركة ديال شليزر هي اللي déjà شفتو عندي فيها ال plaquettes ديال الضو. كيجيو، اسمحوا لي قلبت لكم الكاميرا، كيجيو هكذا 4 ديال les pièces بالمغطى ديالهم. في هاد اللعيبة هذه هي اللي كتحكم في الغطاء، يعني بانك تغطي على الحاجة ما يدخلها لا هواء لا حتى شي حاجة. زاج، صراحة الصورة موضحة كلشي، غزالين وفنين، كيجيو في. كما قلت لكم يعني تقدروا ديروا فيهم بحال هنا دايرين فيهم سباكيتي وهذيك les fils هذوك الدايرين وهذا الشوفان والكوكيز. المهم كل واحد كيستعملهم في داكشي اللي بغا. يعني هادو من المنظمات اللي كيجيو فنين في البلاكار، يعني تقدروا تاخذوا فيهم شحال من بياسه، ماشي غير بياسه وحده، خلاص على قد الجيب. يعني كل واحد مثلا فين ما جاو نخطف مثلا باكية فيهم، وكيجيو فنين رائعا من المنظمات اللي كيحافظوا على الكوزينة. باش ما نطولش عليكم بزاف غادي ندوزو ل article اخر. كذلك جانا هاد الكاس هذا ديال les flans، كيستعملوهم في المكسرات حاليا دابا، ولا هاد الموديل هذا كيتستعمل في المكسرات. كوبا بهذا الشكل هذا، وراه الحاشية ديالو ذهبية ولكن ما كيبانش، شفتو ذهبي كيبانش مع الضو، حاشيته ذهبية كما قلت لكم. كيتستعمل المهلبيه، المكسرات، les flans، les glaces هكذا مع المرافقات. حتى هو غزال كيجينا بهذا الشكل هذا. كذلك جاونا هاد المبخرات هادو كريستال، حتى هما فنين كتشوفوا. كيجيو بهاد الشكل هذا. هنا فين كيتحط الفاخر في هاد البلاصة هذه، غزالين والقياس ديالهم زوين. يعني تقدروا تحطوهم كما شفتوا هاد البلاطو هذا، تقدروا تحطوهم مع هذاك ال chalumeau ديال العافية وبوطه ديال البخور حتى هي تكون كريستال. غير سالي دابا ونوض نقاد معكم واحد الموديل. كنبغي نعطيكم الاثمنه. الثمن ديال الكاس 150 درهم. ثمن الكاس اللي صورت قبل من هذا ال article هذا 150 درهم، 6 الباكيه فيها 6. هذه مازال ما شفتش الفاكتوره باش نعطيكم الثمن ديالها، نعطيكم شي ثمن ما يكونش هو هذاك، حيت دابا السلعة جديدة كامل خاصنا نرجعوا للفاكتوره عاد باش نشوفوا الثمن ديالها، ولكن الثمن ديالها مناسب في المتناول. وجاونا حتى هاد القريعات هادو هكذا كيجيو مربعين، كيجيو مع هاد المعلقة هادي خشب، يعني كله حتى هما يقدروا يتماشاو مع الاخرين. يعني تقدروا ديروا فيهم القهوة واتاي وسنيده، الاخرين ديروهم كما قلت لكم les pâtes والمعجنات، هادو تقدروا تستعملوهم في القهوة واتاي وسنيده. وخلاص جاتنا سلعه اخرى اللي déjà شفتوها في فيديوهات اخرين، بحال السوبيره، بحال الكيسان، شنو اخر، واحد اللعيبة هنايا ديال الصبابط راه مخبيه ليه. صراحة عييت والله الا عييت باش تبقاي تفتحي السلعة وتصوري وتعاودي كتمونطيها، والله الا كيعيي هادشي. غادي نخليكم ان شاء الله مع تتمات الفيديو. ما تنساونيش من الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا. خليت لكم راحة.